النهاردة هنعزف مع بعض أرتام وكوردات ترنيمة إني لا رافع. ركزوا فيها قوي، ترنيمة سهلة كورداتها سهلة. أنا كنت عازف لكم السولو الفيديو اللي فات. يلا بينا. سلام ونعمة، ازيكم؟ أتمنى حضراتكم تكونوا بخير. المرة اللي فاتت كنا عملنا السولو بتاع ترنيمة إني لا رافع. النهاردة هناخد الكوردات بتاعتها. كنت قلت لكم المرة اللي فاتت إن أنا قاصد ألعبها من خانة معينة عشان خاطر الكوردات تبقى سهلة وكده. خلونا نسمعها مع بعض دلوقتي عشان نفتكر ونشوف. فاكرين الطبقة؟ دي الطبقة اللي احنا كنا اشتغلنا منها المرة اللي فاتت. تعالوا كده، كنا عاملين كده بالظبط. صح؟ طيب، كنا قلنا ايه؟ الكوردات بتاعتها هتبقى ايه؟ تعالوا بقى نشوف. احنا بادئين قلنا السولو من خانة 4، وتر السول اللي هو تالت وتر من تحت، السول الفريت رقم 4 اللي هو كده. ليه بقى كنت حابب العبها لكم من خانة 4 تحديدا او من النغمة دي تحديدا؟ عشان بصراحة ده هيسهل علينا اختيار الكورد. كورد سهل جدا، الا وهو كورد ايه؟ المي ماينر. كنا اتفقنا على باترن كده مكونة من 3 كوردات. لما نبدأ من المي ماينر، وناخد بعديه الاي ماينر، وناخد بعديه البي ماينر، التلاتة مع بعض بيعملوا هارموني معين وبيعملوا امتزاج معين ممكن ينفعنا في كذا ترنيمة. تعالوا نجرب كده. واخدين بالكم الدنيا ماشية ناعمة خالص وسهلة ما فيهاش مشاكل. لا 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 لا، سهلة. بصوا. طب هل ده ينطبق على ترنيمة النهاردة؟ تعالوا نشوف. هعمل حاجة، هشغل اللي أنا كنت عازفها قبل كده وهعزف أنا معاها كأنهم آلتين. يلا. أنا كل ده على كورد واحد، إي ماينر. هنقل البي ماينر، الاي ماينر، الدنيا كانت سهلة جدا. تعالوا كده نجرب ان احنا نرنمها زي ما احنا بنصلي. طبعا زي ما سبق وقلنا قبل كده، وارد جدا حد يطلع يقول لا مش دي الكوردات الاوريجينال بتاعتها. انا مش بدور على كوردات اوريجينال. انا بدور على كوردات مناسبة مريحة لصوتي، لان الهدف الاساسي مش ان انا اعزف في الاوبرا ولا ان انا اعزف فريق كورال. الهدف الاساسي ان انا ارنم واسبح في مخدعي. فمش فارق معايا قوي حتة الكوردات الأصلية مش الكوردات الأصلية. طالما الكورد ماشي مع صوتي وحاسس إن الدنيا متظبطة، خلاص ما بنحطش العقدة في المنشار. يعني مثلا تعالوا نجرب كده. إني لا رافع عيناي إلى السماء ويدي ممدودتان إليك يا رب العلا، اسمع صلاتي واستجب دعائي. احنا سبق واتفقنا ان انا مش هعمل كل ابيات اي ترنيمة هنتعرض ليها. لو البيت هو القرار همسك بيت واحد، لو البيت غير القرار هعمل مرة البيت ومرة القرار عشان الفيديو ما يطولش. ومطلوب من حضراتكم تركبوا الكوردات والنغمات على بقية الابيات، لانها بيبقى البيت والقرار بعد كده بيبقوا حاجة واحدة بتتكرر. حد يقول لي طب انت عاملها بأداء بطيء أوي، أنا عايز أسرحها شوية. تعالوا نجرب. إني لا رافع
السماء ويدي ممدودتان إليك يا رب العلا. اسمع صلاتي واستجيب دعائي. حد يقول لي طب انت عاملها غربي، انا نفسي اصليها شرقي. سبق وقلنا قبل كده ان في حاجات طعمها يبقى وحش في الغربي لو هي شرقي، وفي حاجات طعمها يبقى وحش في الشرقي لو هي غربي. لكن نرجع ونثبت القاعدة الذهبية بتاعتنا. انت في مخدعك، انت مش في فريق كورال او مش في فريق تسبيح او مش بتقود اجتماع في تسبيح، فينبغي انك تعمل اللائق والمناسب للكل، ما يبقاش اختيارك للحاجات مستفز لمجرد انه ذوقك. ولكن حيث ان احنا بنتكلم عن صلاة حضرتك وحضرتك في المخدع الشخصي بتاعك، اتشقلب، اعمل اللي انت عايزه. اللي انت حاسس نفسك بتصليه وانت مرتاح اعمله. يعني ايه؟ يعني انا عملت دي بالغربي من شوية، تيجوا نجربها بالمقسوم الشرقي اللي هو 1:30. تعالوا نجرب. إني لا رافع عيناي إلى السماء ويدي ممدودتان إليك يا رب العلا. اسمع صلاتي واستجيب دعائي. طيب حد يقول لي عايز اعملها اربيج. انا عمال بعدها لكم بكذا نطاق عشان اللي عايز يعملها بطريقه يعملها، واللي عايز يشوف يتاكد الكوردات بتتمسك ازاي وامتى بتتنقل يبقى شافها في كذا حاجه. عايز اعملها اربيج هادي، يعني مثلا ايه؟ اني لا رافع عيناي الى السماء ويدي ممدودتان إليك يا رب العلا. اسمع صلاتي واستجيب دعائي. مش حابب اطول الحلقه عن كده، احنا كده خدنا كوردات بتاعه الترنيمه اللي عملناها سولو المره اللي فاتت. اللي عايز السولو بتاعها يرجع للفيديو اللي فات، اللينك هيبقى موجود تحت في الديسكريبشن، وكده كده موجود في البلاي ليست الفيديو اللي قبل ده على طول. واللي عايز الكوردات هيلاقيها في الفيديو ده. اسيبكم في رعايه المسيح. سلام.